الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهم أسئلة يحتاج المرء للإجابة عنها من أجل النجاة أسئلة ثلاثة، وهي أسئلة القبر، وهي تمثل أهم المعرفة للإنسان، فمن أجاب عليها بصواب نجا وسعد، ومن أخطأ في الإجابة هلك، نسأل الله السلامة. الأسئلة الثلاثة: من ربك، وما دينك، ومن نبيك. أسئلة ثلاثة تمثل أهم ما يعتقده الإنسان في حياته. من ربك؟ ربي الله سبحانه وتعالى. وما دينك؟ ديني الإسلام. ومن نبيك؟ محمد صلى الله عليه وسلم. أخرج البخاري في صحيحه عن أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر وفتنة النار وفتنة القبر وعذاب القبر. فتنة القبر هي سؤال الملكين: من ربك، وما دينك، ومن نبيك. كل ميت سيسأل في قبره هذه الأسئلة الثلاث: من ربك، وما دينك، ومن نبيك. فالمؤمن يثبته المولى تبارك وتعالى ويوفقه للإجابة، أما الكافر فإنه يقول ها لا أدري. هذا الأمر ثابت في حديث طويل عن النبي صلى الله عليه وسلم، رواه الإمام أحمد في مسنده وأبو داود في سننه، عن البراء بن عازب رضي الله عنه وأرضاه عن النبي صلى الله عليه وسلم في العبد المؤمن: يأتيه ملكان فيجلسانه فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ربي الله. فيقولان له: ما دينك؟ فيقول: ديني الإسلام. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيقولان: ما عملك؟ فيقول: قرأت كتاب الله وآمنت به وصدقت به. فينادي مناد من السماء: أن صدق عبدي، فأفرشوه من الجنة وألبسوه من الجنة وافتحوا له بابا إلى الجنة. هذا المؤمن الموفق في الإجابة. أما الكافر والعياذ بالله فيقول النبي صلى الله عليه وسلم عن حال هذا الكافر: ويأتيه الملكان فيجلسانه فيقولان له: من ربك؟ فيقول: ها لا أدري. فيقولان له: وما دينك؟ فيقول: ها لا أدري. فيقولان له: ما هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فيقول: ها لا أدري. فينادي مناد من السماء: أفرشوا له من النار وألبسوه من النار وافتحوا له بابا إلى النار. الحديث رواه الإمام أحمد وأبو داود وصححه الألباني في صحيح سنن أبي داود. إذن أسئلة القبر ثلاثة: من أجاب عليها بصواب نجا، ومن أخطأ هلك. ويثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. المقصود بالحياة الدنيا هو عند خروج الروح يثبته الله تبارك وتعالى على شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ومن التثبيت أنه في القبر عندما يسأله الملكان: من ربك، وما دينك، ومن نبيك؟ يجيب بالإجابة الصحيحة التي تهيئ له النجاة. من هذه الأسئلة الثلاث نستفيد أن أهم ركائز العقيدة وأهم محاور العقيدة معرفة الأصول الثلاثة: من ربك، وما دينك، ومن نبيك.
يبقى معرفة الرب تبارك وتعالى، ومعرفة الدين، ومعرفة النبي صلى الله عليه وسلم. معرفة الرب تبارك وتعالى وما يجب له من الكمال والجلال والإكرام، معرفة الدين ومراتب الدين وأركان الدين، معرفة النبي صلى الله عليه وسلم وحقه ومعرفة حقه على الناس أجمعين وعلى أمته. هذه هي الأصول الكبرى التي ترسم العقيدة المنجية بفضل الله تبارك وتعالى. في هذه السلسلة أتناول بمشيئة الله عز وجل الإجابة عن أسئلة هذا الامتحان العظيم، الامتحان الخطير الذي يعتبر أهم وأخطر امتحان في حياة ابن آدم: من ربك وما دينك ومن نبيك. القسم الأول: من ربك؟ ربي الله فلا رب للعالمين سواه، ربي الله الذي له الإلهية على جميع خلقه فلا إله إلا هو، ربي الله الذي له استحقاق العبودية فلا معبود بحق سواه، ربي الله الذي له الكمال المطلق فلا يقبل تغيرا ولا حدوثا لأنه القديم الأزلي، ربي الله الذي له الوجود المطلق فلا يغيب عن شيء من خلقه وهو أقرب إلى جميع خلقه من ذواتهم، وهو سبحانه الذي له القدم الأزلي، الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، وهو الظاهر فليس فوقه شيء، وهو الباطن فليس دونه شيء، وهو الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، له الأحدية المطلقة التي تمنع من قبول الأبعاد والأجزاء، له الصمدية المطلقة التي تمنع من قبول التركيب على جناب الذات الإلهي تعالى وتقدس، مقدس عن الكيف لأنه خالق الكيفيات، مقدس عن الحدود لأنه خالق الحدود، مقدس عن البدايات والنهايات والغايات لأنه الخالق لكل ذلك، مقدس عن إحاطة المكان لأن المكان محدود والله مقدس عن الحدود، مقدس عن جريان الزمان لأنه خالق الزمان ولا يتأثر بخلقه، هو المقدس عن التغير والحدوث، المقدس عن المادية والجسمية والعرضية، ليس كمثله شيء، وكل ما خطر بالبال فهو بخلاف ذي الجلال والإكرام، مقدس عن الصور والأشكال، مقدس عن الجوارح والأبعاد، ليس كمثله شيء، لا بداية ولا نهاية ولا غاية ولا كيف، غيب الغيوب لا يدرك، لا تدركه الأبصار، سبحانه سبحانه الذي يمكن أن نعلمه إنما عن صفاته وعن أسمائه وعن أفعاله، أما جناب الذات تعالى وتقدس غيب الغيوب لا يدرك، ولذلك كل ما نستفيده إنما هو متعلق بالأسماء والصفات والأفعال. سبحانه لا هو القريب قرب الصفات، له الاستواء استواء الصفات، قرب صفات العلم والسمع والبصر والقدرة، استواء التدبير، ثم استوى على العرش يدبر الأمر، علي بربوبيته، علي بإلهيته، له الكمال في جناب ذاته، وله الكمال في أسمائه وصفاته، وله الكمال في أفعاله، وهو الله لا إله إلا هو. القسم الثاني: ما دينه؟ الدين هو الإسلام، ولله در القائل هو أبو الإسلام لا أب لي سواه، إذا افتخروا بقيس أو تميم، إن الدين عند الله الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. من أبرز وأظهر خصائص هذا الدين القيم أنه الدين الخاتم، وأنه الدين المحفوظ من الله عز وجل، وأنه الواجب لكل زمان ومكان وإلى قيام الساعة،
وأنه الدين الذي لا يقبل الله من عباده دينا سواه، إن الدين عند الله الإسلام. الشهادتان هما باب الإسلام الأوحد. الإسلام له 3 مراتب: الإسلام والإيمان والإحسان، الظالم لنفسه والمقتصد والسابق بالخيرات بإذن الله. لابد من معرفة مراتب الدين وأركان كل مرتبة من مراتب الدين. لابد من معرفة قواعد الشرع التي تحفظ دم المسلم وعرضه وماله. لابد من معرفة الميزان النبوي الذي وضعه النبي صلى الله عليه وسلم ليعلم الناس مع من يكون الحق في هذه الأمة، ومن هي الجماعة الناجية، وما هي أسباب النجاة، وما هي المذاهب العلمية المعتبرة التي تمثل الجماعة الناجية، وبيان الفرق الضالة عن سبيل النجاة، والهدي الإسلامي في معاملة هذه الفرق الضالة لأنها من المسلمين. القسم الثالث: من نبيه صلى الله عليه وسلم. هذا القسم يتناول معرفة النبي صلى الله عليه وسلم، ويشتمل على أمور مهمة، منها وجوب الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم، ووجوب معرفة محبة النبي صلى الله عليه وسلم، منزلة النبي صلى الله عليه وسلم عند الله، بيان وجوب نصرة النبي عليه الصلاة والسلام ومحبته، ووجوب الصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم، لأن الله تبارك وتعالى يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. هذه ركائز العقيدة: معرفة الأسس 3، معرفة الرب تبارك وتعالى، من ربك، معرفة الرب وما يجب له من الكمال والجلال والإكرام، وما دينك، معرفة الدين ومراتب الدين وأركان الدين، ومن نبيك، ومن هذا الرجل الذي بعث فيكم. إذا معرفة النبي صلى الله عليه وسلم وحق النبي على أمته. هذه هي الأصول الكبرى التي ترسم العقيدة المنجية، التي من تمسك بها كان من الناجين بفضل الله عز وجل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.